Hi، أنا في وجاي ساعدكم تلاقوا بيت أحلامكم. بدكن بيت برنامج عقارات ترفيهي رح يعرفكن على أجمل العقارات بلبنان بعروضات حصرية، فيكن تتابعوه كل يوم مع داني وفاي. تما يبقى بيت أحلامكم بس بالأحلام، تابعونا.